السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعي صفحتنا صفحة أسرار التوحد والصحة العامة، أتكلم لكم اليوم عن موضوع جدا شائع ومتعب، خاصة في عوائل اللي عندهم مشاكل بالنسبة لأطفال التوحد أو أطفال الأسبرجر أو مشاكل نفسية أو كذا. حقيقة موضوع جدا منتشر، الوسواس القهري واللي يسموه بالإنجليزي أو السلوك القهري، يسمونه obsessive compulsive disorder، اضطراب السلوك والوسواسي والسلوك القهري. ال OCD الوسواس القهري واضح أنه من تعريفه هو عبارة عن شعور بإعادة أشياء ليست مهمة برغبة ذاتية. إذا أنت ما تسويها تشعر بالضيق والاختناق، وإذا تعيدها أو تسويها راح تزيد هذه الشغلة في سلوكك وتبقى فيها. طبعا هو الاضطراب الوسواس القهري ممكن أنه يصيب جوانب منوعة في حياة الإنسان، وبنفس الوقت ممكن يكون بدرجات وبشدة مختلفة. فلذلك هناك أنواع وأشكال مختلفة، وهناك تقارب بين الوسواس القهري وبين أيضا نوبات الهلع والخوف، وبين القلق العام، وبين الاكتئاب. هناك ترابط وثيق، فعادة من يدخل في أحد هذه الأبواب قد يمر بالأبواب الأخرى أو ينتهي بها، وهناك يعني أبواب مفتوحة بين هذه الاضطرابات اللي هي مرتبطة بمشاكل لها علاقة بالموصلات العصبية اللي هي خاصة السيروتونين والنورابينفرين والدوبامين. طبعا الوسواس القهري قد يكون على شكل يعني سلوك، وقد يكون على شكل أفكار تسلطية. السلوك الأفكار، السلوك هي أشياء مثلا تعد حاجة أكثر من مرة، تقفل باب أكثر من مرة، تشيك الغاز أكثر من مرة. الأشياء الفكرية تجيك أفكار مزعجة، مثلا تشوف تجي على أفكارك أفكار أنه تدفع أولادك، تجي أفكار محلوة تخص يعني علاقات محلوة، أفكار يعني تفقد صديق، أفكار تفقد أب. فالمهم هذه الفكرة المزعجة اللي تجي على دماغك أنت تجد صعوبة بأن تدفعها عن دماغك، وتجد نفسك دائما تفكر بها على الرغم من محاولتك أنه تدفع هذه الأفكار إلا أنها تأتي في بالك. الوسواس القهري والتسلطي الحقيقة منتشر جدا وموجود بدرجات جدا عالية، وفي بعض الأحيان قليل منه نافع حتى ينتج إنسان يعني منتج حريص دقيق. لكن المشكلة تكبر عندما تزداد وطأة هذا الوسواس، فيعوق الحياة ويربك الإنسان في علاقاته، ويضيع كثير من أوقاته في أمور هو يعتقد أنه في الإمكان تجاوزها، ويخرب أيضا علاقاته أحيانا، خاصة العلاقات الزوجية إذا كان أحد الأطراف موسوس والثاني لا. اللي يهمنا طبعا في أسباب الوسواس القهري، هناك نظريات كثيرة. أنا بالنسبة لي ما أريد، دائما تعرفون ما أحب أنقل لكم صورة مكررة كلكم تعرفوها وسامعين بها، وخاصة اللي داخلين شوية بعلم النفس يعرفون الوسواس القهري، والمجتمع اكو ثقافة عنه، موجود أيضا في العبادات، موجود في أشكال أخرى منوعة، مثلا الشكوك، يعني الوسواس ما يأمن بالناس، يظل يدقق على الناس، ما يعطي مجال للناس، يعرف قد ما يحاول الإنسان أن يعطيه أمان هو يبقى يشك به. أفكار كثيرة تقع في باب الوسواس القهري والأفكار التسلطية. أحيانا يكون الشخص صارم جدا في أموره من أجل أن يحافظ على النظام، وهذا أيضا شيء من الوسواس القهري. فتشوف الأم تنزعج إذا حاجة طلعت من مكانها، تفسد حتى على البيت يعني متعة اللعب، وتلح بموضوع أن يكون الأمور على نظام، وتأثر على الأولاد أو على المحيط أو على الزوج، أو حتى تمنع أو تكره الزيارات بسبب أنه يأتون شوية أطفال أو يعني يجون أشخاص يربكون نظام العائلة. كثير يصير صور منوعة مرة ندخل فيها، في المال، في الأمان، في قضايا الموت، ممكن أنه الخوف من الأشياء، الخوف كله يدخل في باب أفكار تسلطية. يعني هناك أيضا من الصعوبة أحيانا فرزنة الفوبيا بنوع من الوسواس، هناك تداخل. يهمنا أنه
في النظريات كانت سابقا كثير من النظريات النفسية تتكلم عن قضايا لها علاقة بالعقد النفسية بالطفولة. أكو هناك نظريات تتكلم عن فكرة يعني الجينات الموروثة. بس هناك تغير كبير في قضية أن نذهب باتجاه الأمور البيولوجية. الدليل على أن الأمور البيولوجية اللي مختلفة في الإنسان اللي فيه وسواس قهري أنه عادة يستجيب للأدوية التي ترفع عادة السيروتونين. غالبا ما يستخدمون الأطباء مركبات يسمونها SSRI اللي هي مضادات تكسير السيروتونين، فيرتفع السيروتونين. في الغالب يستفيدون كثيرا هؤلاء المصابين بهذا الوسواس من هذه الأدوية. هذه الأدوية بوحدها ما تكفي عادة، يحتاج أيضا علاج سلوكي، يحتاج علاج سلوكي معرفي. عادة نعلم الشخص شلون يحاول أن يتعامل مع تلك الأفكار أو تلك الوساوس اللي دائما تسيطر عليه. أنا أريد أضيف شيء جديد، أن الكثير من الناس لديهم شيء من الوسواس، وهذا الوسواس عادة يخسرهم كثيرا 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 من أوقاتهم من علاقاتهم. الشيء المهم لازم نعرفه أنه الوسواس القهري هو شيء بيولوجي. الشيء البيولوجي شنو يعني؟ أن هناك اختلاف في خلايا الدماغ من ناحية الكيمياء. هذا الاختلاف شنو سببه؟ الناس تعتقد أنه الموروث الجيني، تلقي أب أو أم موسوسة الأولاد يطلعون موسوس. صحيح هناك جين، لكن هذا الجين اللي يشتغل ويجعل الابن موسوس على الابن هو أيضا يشتغل على النظام البيولوجي، لأن كل جين له وظيفة في الدماغ. فأنا بالنسبة لي الآن أعتقد بأنه نسبة ليست قليلة من المصابين بالوسواس هم لديهم جين إلى علاقة بصناعة السيروتونين. حقيقة السيروتونين كموصل عصبي موجود في الدماغ، مسؤول على الشعور بالأمان والسعادة والمتعة، وهذا الارتباط بهذه المشاعر عندما تنزل أو يقل توازن مع بقية الموصلات العصبية أو يضطرب، يعني يصاب الإنسان بوساوس منوعة، وقد يصاب أيضا مشاكل أخرى من ضمنها الاكتئاب أو القلق أو كذا بأسماء. المسميات عادة ليست مهمة، هذه الصفات عادة متداخلة. طبعا في العلم يحاولون أنه يوصفون الأمراض بسماتها وصفاتها، لكن هناك تداخل قوي في الأسباب. فإذا ما قدرنا أنه نزيل تلك الأسباب عادة نستطيع أن نساعد المريض كثيرا في قضية الشفاء من الوسواس القهري أو الأفكار التسلطية اللي تصير. باعتقادي أنا أهم جزء ممكن أن يكون مؤثر على الوسواس القهري هي قدرة الجسم على صناعة تلك الموصلات. يعني النظرية اللي شائعة المنتشرة بأن السيروتونين ينزل، هذا الموصل العصبي المهم اللي يعطيك نوع من الاسترخاء والسعادة، المشكلة فيه أنه إحنا مو بالضرورة أنه نصعده بأدوية، الأصح أنه نحسن ارتفاعه من خلال زيادة تصنيعه. حقيقة زيادة تصنيع السيروتونين وبقية الموصلات العصبية في الدماغ اللي هي تدخل عن طريق صناعة الجينات اللي مسؤولة خلف هذا الموصل العصبي، هي قضية مرتبطة وهي قضية إنزيمات خاصة موجودة في الدماغ ومسؤولة عن تهيئة صناعة تلك الجينات. الأكثر شيوعاً من تلك الجينات هو جين مسؤول عن ما يسمى MTHFR ريدكتيز. ال MTHFR ريدكتيز تكلمنا عليه سابقا، موجود عند 40% من الناس انخفاض في فعالية هذا الإنزيم. الجين اللي يشتغل هذا الإنزيم هو جين يعني مسؤوليته أن يصنع إنزيم حتى يخلي حامض الفوليك أسيد أو الفوليت اللي يدخل في طعامنا أو اللي ناخذه على شكل مكملات يروح يسوي لنا شيء اسمه ميثيليشن. فمشكلة الميثيليشن اللي هي قدرة الجسم على أنه يعرض الجين المقصود ويصنع تلك الموصلات تكون أقل من الأقران. ال MTHFR جين ريدكتيز إنزيم اللي هو الإنزيم اللي صنع هذا الجين، إحنا مختلفين فيه بنسب. إذا موجود بكفاءة عالية فراح نتوقع أنه الجسم في كثير من الأشياء تصنع بسلاسة، من ضمنها الموصلات العصبية وخاصة السيروتونين والدوبامين والنورابينفرين وغيرها، أيضا إلى علاقة في سحب السموم من الجسم، إلى علاقة بمشاكل تخص مثلا صناعة جدار الخلية وتعمير DNA وصناعة بعض الهرمونات الخاصة الجنسية الخاصة تكلمنا عليه. 40% من الناس عندهم عدم كفاءة في هذا الإنزيم، لأن الجين أيضا يكون مو كفو.
فإذا أحد الأبوين كان مصاب بوسواس، في الغالب يكون هذا السبب أنه عادة يكون هذا الجين خلف صناعة هذا الموصل العصبي، ويكون عندهم الموصل هذا قليل. وإحنا الآن عندنا قدرة بأن نتلافى هذا النقص في الجسم من خلال تنشيط الميثيليشن ببعض المكملات الغذائية بعيدا عن الأدوية. لذلك اليوم العلم يتوجه إلى الابتعاد كثيرا عن الأدوية في علاج كثير من الأمراض النفسية والعقلية باستخدام مكملات غذائية تعوض هذا النقص، بدل من استخدام أدوية ترفع هذا الموصل العصبي. فإذا هذا واحدة من صور أسباب الوسواس القهري اللي ممكن أن نعالجها احنا الآن بطريقة بيولوجية، والحقيقة ممكن أن تقفزنا بقوة وتخرجنا من سلوكنا الوسواسي بقوة، وتغير كثير من شخصيتنا نحو المرونة والابتعاد من التصلب وكثرة الملامة والانفعال السريع والملحة على الحصول على الأشياء. فنحن بحاجة الحقيقة كنا لأنه نراقب هذا الإنزيم في دمنا من خلال تحاليل خاصة نقدر نسويها، وأبدا مو معقدة، ممكن نسويها في أي مختبر، وهناك تحاليل أيضا مخفضة بالعيادة الجنبي في المختبر الجنبي. أنا أدعو لكل من لديه وسواس أن يعمل هذه التحاليل لمعرفة أسباب ذلك الوسواس. النظرة الجديدة أنه كثير من الأمراض النفسية والعصبية أمراض قابلة للعلاج من خلال علاجات بيولوجية ليست نفسية. في الطب القديم أو التراديشنال أو الطب العادي كنا دائما نعالج تلك الأمراض من خلال أدوية تحاول أن تصحح انخفاض تلك الموصلات العصبية. في الطب الشمولي نبحث عن الأسباب، نربط فيما بينها، ونحاول أن نزيل تلك الأسباب البيولوجية من الجذور حتى نعالج السبب ونخلي الإنسان خارج إطار تلك الأفكار الوسواسية. فإذا هناك أيضا أسباب أخرى تجعل الوسواس ممكن أكثر ظهورا، مثلا وجود سموم في الجسم، أو نقص في الفيتامين دي، أو نقص بالغدة الدرقية، أو قلة بالميتوكوندريا. ما تفعل تلك الأمور اللي نبحثها احنا في المصابين بالوسواس القهري، المصابين بالأفكار التسلطية، غالبا تهيج الخلايا العصبية في الدماغ. تلك السموم، ضعف الميتوكوندريا، قلة الفيتامين دي، قلة المغنيسيوم، نواقص في الجسم كثيرة، سموم في الجسم، إذا حاولنا أن نعالجها تفعل الكثير في إزالة ذلك الوسواس وهذه الأفكار التسلطية. بصورة مبسطة، الخلية العصبية عندما تتعرض لمشاكل صحية، نقوصات بعض المكملات أو تعرض للسموم، فإنها تكون في حالة من التهيج الشديد، فتتجاوب مع الأفكار السيئة أو الأفكار الداخلية بصورة أشبه بالوسواسية، وتعطيك صورة وكأنك مصاب بالوسواس أشبه بالوسواس الوراثي، ولكن الحقيقة هي مكتسبة نتيجة تلك السموم. لذلك أنا أدعو جميع الأخوة المصابين بكثير من الأمراض النفسية والعصبية ممكن أن يراجعون، وممكن أن يسوون تلك التحاليل اللي دائما أدعو إلها، التحاليل العامة الشاملة اللي تعطينا صورة عن وضع الجسم البيولوجي وبتصحيح الجسم بيولوجيا. الكثير من هؤلاء المصابين بالوسواس القهري ممكن أن يتعالجون ويعيشون حياتهم بسلام. والحقيقة أنا شخص كان عندي قليل من القلق سابقا، وذكرت في أكثر من محاضرة، والحمد لله بعد ما عرفت نفسي أنا عندي شيء من هذا الإنزيم الناقص اللي هو MTHFR، اللي هو مثل تترا هيدروفوليت ريدكتيز، اللي هو الإنزيم الخاص بتفعيل الفوليك أسيد. وجدت أنا بعد ذلك أنا استهدفت الميثيليشن عندي، واستطعت بخلال فترة بسيطة، بضعة أيام إلى أسابيع، أن أتخلص من كثير من الأفكار القلقة والوساوس اللي كانت تجيني، وخرجت من دائرة الأفكار التسلطية ومن مشاكل التفكير الزايد والقلق إلى مرحلة من الركود والهدوء والقرار المتروي. وطبعا زادت تلك الصفات اللي جتني من المرونة، أعطتني قدرة أكثر على القيادة، على القرار السوي، على التحمل، على التعاون، على أن أكون أكثر إيجابي في المجتمع. هذه دعوة لكل الأخوة المصابين بتلك الأمراض، بأن هذه الأمراض اليوم تحت السيطرة بالرؤية الشاملة للطب الشمولي من خلال معرفة الأسباب وربطها واكتشاف جميع الأسباب البيولوجية لتلك الأمراض النفسية. أتمنى أكون فدتكم، وشوفونا إن شاء الله في خاطرة أو محاضرة ثانية.